بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. صباح الخير بنات، صباح النور، كيفكم؟ كيف احوالكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وانتم تشوفوا في la vidéo تاعي اليوم. ان شاء الله يلاقيكم وانتم تكونوا باتم الصحة والعافية يا رب. جيتكم فيديو جديدة وروتين جديدة. mais قبل ما نبداو la vidéo تاعنا حبيت نطلب منكم كامل ديروا j'aime و commentaire قبل ما نبداو la vidéo. صبحت على وحدة المنظر يا البنات، يا خلع يا خلع، الدنيا مقلبة، الماطلة كنا هبطناها، الدنيا مفرزعة كما راكم تشوفوا، حاجة ما راهي في بلاصتها. هبطنا الماطلة على جال السخانة، لعبتي وليدي طايشو، شوفوا les empreintes تاعو في كل بلاصة. واش نقول لكم الحالة تاع la chambre كيفاش راهي، واش ندير، جبدت عليها الباب وخليتها كيما راهي. اكيد لا لا يا البنات، عارفه صاحبتكم ما ديرهاش، مستحيل نخلي الحالة هكذا ونجبد عليها الباب ونخليها. كيما شفتوا بديت نفرز شوي شوي، سقمت الحالة وجبت ال produit تاع الزجاج، مسحت كامل الزجاج، كامل la poussière تاع la chambre تاعي، تاع الصالون، تاع ال hall، كلش يا البنات. وسيقت، راني نسيق بهذا lave-sol يا البنات تاع Force Express، القرعة ال rose، راهو جديد، عطر الربيع je pense هكذا اسمه، يهبل يهبل و concentré مدوزي. شوفوا ديروا bouchon هكذا برك منه في بيدون كامل، يرغي لكم super bien، يدير لكم واحد الرغوه يهبل و même temps يعطر، وتقعد l'odeur تاعو، تقعد الريحة تاعو في الاخر في الدار تاعك، تقعد تهبل تهبل، يوفي واحد الريحة يا بنات تسخف. اشهار ما حتى حاجة، سيقت به عجبني، حبيت نفيدكم به. سيقت la chambre تاعي، فحفحتها، طلعت الماطله، فرست الحالة. شوفوا الدنيا كيفاش راهي تلمع، الارضية تاعي راهي تبري، الزجاج تاعي راهو يشعل شعيل، شوفوا كيفاش راهي المراية تاعي كيف كيف، الدنيا مفروزه، الحالة نظيفة، كل حاجة في بلاصتها، هكذا تستراح نفسيتي، parce que شتو الحالة اللي كانت فيها الصباح تقول دخلت عليها الميريكان في الليل، مش هي بتنا فيها. والحالة برا في هذاك الصيف يما يما كانت واحد السخانة ما تقدريش تخرجي يدك مرة على البالكون، والله ما تقدري. هذه هي النتيجة النهائية تاع la chambre تاعي كيفاش خليتها. سيقت كامل دار مني، ما حبيتش نشارك معكم كل يوم انا نسيق في نفس الدار للبنات، طلع les vidéos يتعاودوا. وجيت نسيق ثاني la cuisine، على بالكم بلي نخليها هي الاخرى. شوفوا كي زدت درت شوية lave-sol في البيدون، شوفوا كيفاش راغا يهبل يهبل يا البنات. جربوه وادعيوا لي، جربوه وردوا لي بالاخبار، هايل هايل tellement عجبني. حبيت هكذا نشارك معاكم نتوما ثاني ونفيدكم به. على بالي كل خطره يخرج لنا موديل وحنا رانا نجربوا وخلاص، واش راح نديرو. جيت قلت لكم الكوزينة تاعي هي ثاني رغيتها très bien، شللتها ونشفتها. Voilà ال frottoir هذا الكبير شفتو معاكم هذيك المرة، ما يجبدليش طول في la dalle de sol يا البنات، يجبد لي غير هنا في الباركي في ال hall والكوزينه. اما اللي في ال dalle de sol والله ما يجبد، يخلي الماء هكذاك. ما عرفوش ندير، قلت بالك نشري هذاك ال frottoir رقيق هذاك اللي دائما يحطوه tendance، رقيق هذاك هكذا اللي يدور 360 درجه، قلت بالك نشريه هو يجبد لي مليح في la dalle de sol. وهذه كانت النتيجة النهائية تاع داري، كلش مسيق، حطيت les tapis في بلاصتهم كانوا نظاف يشعلوا، وشعلنا la clim اكيد اللي قريب ما نطفيوهش، انا واحدة من الناس قريب ما نطفيهش الليل مع النهار. شوفوا نطفي زغبه صباح يروبوزي ونعاود نزيد نشعلوه. هنا كان نشوف ال rideau تاعي ركبتو تاع الكوزينة، ها هي تشعل الله يبارك، كلش في بلاصو كلش مفروز. ديت هكذا pause صغيرة، صليت الظهر وقعدت ديت هكذا pause صغيرة، كليت هذا هي تشبه شوكولا دبي البنات، بصح مدايرينها في هذو كي شغل ramequin كبير، كي شغل شريناها من عند شوكولاتو، بنينه تهبل. من تحت مدايرين on dirait كيك، ومن فوقها هذه la pâte تاع pistache مع الكنافه، ومن فوق خلاص النوتيلا. ومن فوق خلاص نوتيلا يا البنات، بنينه تهبل. تفرجت المسلسل تاعي، مازلت ما خلصتوش، عندي 3 شهور وانا نتفرج فيه، كل يوم نتفرج، كل 3 ايام نتفرج حلقه. ومن بعد اذن العصر نضت صليت، ومن بعد قلت ندير كيكة parce que كاين سلفتي لتحت عند عجوزتي جاهز، قلت نروح نشوفها نطلع عليها. واكيد تعرفوا صاحبونتكم ما تقدرش تدخل بيديها فرغانين، donc درت كيكة 7 ملاعق ودرتها في ال moule صغير برك ساعي. La recette راني مشاركتها معاكم شحال من خطره. درت غير هكذا زوج بيضات، نكهتها ب l'arôme تاع البندق، وحبيتها هكا تكون اسمها تكون noire، وزينتها من فوق ب sauce chocolat. حطيت هذا الغام كان صغير في النص ثاني درت فيه sauce chocolat. شوفوا la décoration كيفاش ابدعت فيها، درت فيها هكذا les cerises، قصيت هكذا حبة الملوك ونحيت لهم حاجاكم العلفه تاعهم، وزين ثاني من فوق هكا بشوية كاجو مدقدق، voilà كاوكاو، هي كاوكاو مدقدق. وجبت زوج حبات من زوج وردات من الحديقة السرية تاعي اللي في البالكون، جبت هكذا زوج وردات، حطيت اللمسة تاعي وجات تهبل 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 يا البنات، شكلا وذوقا، ماشي غير الشكل، الشكل يهبل والذوق خيال، خفيفة خفيفة تسخف. voilà كنت لبست هاد la robe، دوك نوريها لكم من بعد يا البنات، على بالي راح تسقسيوني عليها، هاني صورتها لكم. وهاي الكيكه تاعي كيفاش جات، قولوا لي يعطيك الصحه. هبط وليدي وهبط تويل، قلت لكم سلفتي جات عند امها، هبط هكذا نشوفها وهبط لهم هذه الكيكات، قهوينا كيف كيف مع بعضنا. voilà كي طلعت حبيت نصور لكم la robe parce que دوك يجوني استفسارات عليها. la robe كنت جبتها معايا من تاع شهور يا البنات، والله ماهي جديده، تشفيو عندها عامين ولا 3. خرجت هذه الورده تاع البابون tendance في هذيك، خيطتها يا ربي وقيلا لبستها خطره ولا زوج. les manches تاعها بتول ومن تحت فيها la fente. والعشاء كان عند مطعم اسطنبول، كان عرضنا الزوج يكثر خيره، رحنا عند restaurant اسطنبول، سطايفيه راهم يعرفوها، جاية تبل غابة زنادية هكذا. ايه جبنا salade de thon، voilà ماكلتهم بنينه تهبل وكل، شوفوا tellement ماكلتهم بنينه و service هم service هم مليح، قالوهاش توانسة service هم طياره. رانا كل سمانه نزوروهم، القعدة تهبل، القعدة الفوق هكذا على الهواء الطلق كيما نقدروا نقولوا. voilà جبنا شربه، شربتهم بنينه تاع العراس، خاطره شوية زوج ما يحبش كيعودوا هكذا فيها البصله مقطعه تبان والحشاوش والطماطم يجوا يبانو، ما يشتاج. قلت له باينة لا حطني حطها طبيخ تاع الدار، حطني انا اللي درتها لك، لازم تلقى فيها الدبشه، تلقى فيها هكذا الفتات تاع الطماطم تاع الفلفل تاع الحوايج، لا ماشي عندنا في الدار باه يصفيو لك la sauce تاعك باه يحطوا لك فيها الفريك. كنا جبنا ثاني هكذا deux plats mélange فيهم كباب، قلت لكم يا البنات deux plats تاع كباب garnis. هنايا حتى قريب نكمل الماكلة بس فكرت نصور لكم، سامحوني صاحبتكم كانت جيعانه. وماكلتهم بزاف بنينه ويجيبوها سخونه، شوفوا الكباب يجيبوه لك يغلي هكذاك، ريحته شباط على العام ويهبل هكذا، garni بالروز، les frites، خضرة sautée. هنا زدنا décoration تاع الطبسي كيفاش، شوية برغل مع شربه وسلاطه هكذا، قرعه كوكا وخلاص. هذا هو كان عشانا. اللهم اديمها نعمة علينا عفوا واحفظها من الزوال ليا وليكم حبيباتي. هنا كنا خلصنا شبعنا الحمد لله، انا والزوج ووليدي. voilà ما خلصناش كلش كلش، ماناش وكالين كي انا كي الزوج، ماناش وكالين طول، هو ثاني ياكل غير كيف، كي نخرجوا نقول له ما نجيبوش زوج زوج زوج، نجيبو واحد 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 باه يجي قدنا قد قد. هو يقول لك جيبي لي زوج زوج زوج. كم تعرفوا الرجالة كيفاش يخمموا، مش كيما حنا نساء، شغل يحشموا كي شغل. وفي الاخير هكذا حبينا نحليو كنافة بالقشطة والفستق، وش نقول لكم واحد البنة، وهذاك ال sirop تاعها كيفاش مشربة تهبل تهبل مع كيسان تاي. شوفوا الفراميج كيفاش راهي. وزيدي تغمسيها في هذاك ال sirop تاعها، يا سلام. déjà راني نهضر وزيد تشهيتها البنات. حبيت نصور لكم هكذا المنظر عن قرب. شهيتكم في الجنة حبيباتي. اللي راهي تتوحم سامحيني، اللي راهي ترضع سامحيني، لا غالب المحتوى يتطلب مني هذا الشيء. كانت بنينة تهبل تهبل، نعطيهم 20 على 10 ديك restaurant من كل النواحي، كل النواحي، نظافة، ماكلة، service، les serveurs، الضحك مع les clients، كلش top du top. نقعد نرجع لها 100 خطرة انا والزوج هكذا، كي هو كي انا، كي نلقاو بلاصة هكذا نرتاحوا لها و bien ونظيفه وماكله bien، مزدوش نبدلوها. دوك توليو تشوفوا les vidéos كامل عندهم. وهنا يكون خلاص la vidéo تاعنا لنهار اليوم، نلتقي في فيديو قادم ان شاء الله. حبيت نصور لكم هكذا برك شوية مقتطفات من نهاري، نتمنى يكون جاز عليكم la vidéo خفيفة ظريف. ما تنساوش تخليوا لي j'aime و commentaire. نلتقي في فيديو قادم ان شاء الله.